أكلة جزائرية 100%، ما فيها لا ها لا بها. حبيبي وحبيبي الخبز. لا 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 لا، روح روح قرب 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 هنايا قرب. اوه سخون سخون سخون. يا لالا يا لالا والخبز هذه حامية. ايوا كي راكم دايرين الزينات الغاليات، راكم حاضرين مع ام جنة. يا خواتاتي ما كنتش انا في الدار، كنت مشات كنت ضعيفة، كانوا عارطيني حباباتي وخواتاتي في الله، ربي يحفظهم وينورهم ان شاء الله. كي راكم دايرين يا الزينات ويا الغزالات. يا خواتاتي انا بغيت نعطي حتى تحية كبيرة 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 بزاف خواتاتي اللي يبغيوني، خواتاتي اللي يحبوني، خواتاتي اللي يعزوني بزاف. بوسه كبيرة لخواتاتي العميرات ديالي تاع ام جنة، ربي يحفظكم، ربي ينوركم، ربي يكثر مثالكم. وخوتي الثاني العزاز الرجال، ربي يحفظهم وربي ينورهم، المداعمين ام جنة ما ننساوهمش. يلا ها خواتاتي، راه عندي اختي الياقوت هنايا، عجنت ودلكت، قلت لها يا الياقوت ها استنى يا اختي، استنى نصوروا مع حباباتنا. قالت لي يا ام جنة انا راني مبريسيا، انا راني ماشي ندير صوالح، راني مقلقة. شوفي ها غاشا، قلت لك جمعي، قلت لك جمعي. السلام عليكم. قلت لك جمعي تعجني معاهم. كي راكم خوتي وخواتاتي، راكم غاية مريقلين، ما بغيتيش تعجني وليداتكم غاية الحمد لله. في هذا الوقت راه حنا نحمد ربي ونشكرو. انا نعجنو باش نديرو الخبز معاكم. ولا ما عجنتيش معاهم؟ الله غالب، تقول تقلقت. قالت لك اختي لا لا تقلقت نسيت. شايف فيك جات لفرنسا ولا الطير اختي ما كانش. بصح ندير معاكم الخبز هذا هو. بصح الخبز تاع الدهن نديرها معاهم، نديرها معاهم تاع الدهن هذيك يقول لهم كاش دايرة وصاي. لا نديرها معاهم voilà. المهم شوفوا خواتاتي، في هذه السخانه وفي هذا الحمى ماشي ندير معكم واحد الاكلة جزائرية 100%، 100% مغناويه، اكله جزائرية 100%، ما فيها لا ها لا بها. المهم اخواتاتي العزازات اروحوا معايا نجيبوا الاطباق ديالنا ونرجع معكم خفه قفوزيه والسطاره. يلا معايا المراة الحديدية، يلا يتقعدي قاعدة اش كتسناي. نجيب معكم السميد والفرينه ونمشيو نديروا المحاجب حارين يقتلوا. هذا هو وقت السخانه والبحر والقدام اختي. هنايا خواتاتي العزازات جبت معكم الفلفل الاحمر والاخضر، هيا وين جبت معكم الفرينة والسميد والملح. يلا تمشيو معايا للطابله، راكم شايفين اللي راه فوقي هنايا، ها البحر البحر اخواتاتي. يلا نمشيو وجد طابلتي ونكوماسيو معاكم. بسم الله. يلا نمشيو نعجنو نوريكم واش جبنا. نمشيو نجيبو الروبو تاعنا ونطحنو كاع الفلفل والبصله، كاع نطحنوهم ونرجعو مع بعض ان شاء الله. بسم الله وتوكلنا عليك يا الله. هنا خواتاتي عندي فرينه بيضة. بسم الله. نجيبو السميد الرقيق. عاود قولي لي ما درستوش الوصفة. السميد الرقيق خواتاتي والملح، وروحي لقدام ما تكثرش الملح راك غادي ديري حتى في la sauce. هيا خواتاتي، هيا خواتاتي هنايا بسم الله. هنايا غادي نوريكم كيفاش يجي les pâtes تاعو. الماء سخون، ما نديرو فيه لا خمارة لا والو، ما كاينش اللي ما يعرفش المحاجب، ولكن دائما نذكروا الوصفة. هاني بسم الله. الماء سخون قلت لكم، ماشي زعما دافي ولا لا، سخون الماء اكثر من الدافي. خص المحاجب يجيو قاصحين. علاش يجيو قاصحين؟ باش ترفديهم كيما بغيتي انت. ما يجيوش الزيت فيها، ما يجيوش في العجينة. درتي الزيت؟ لا ما درت لا زيت لا والو. ما درتيش؟ لا ما درت لا زيت لا والو. حقا اللي ديرتها الزيت خواتاتي كيما هكا. ها voilà ها خواتاتي ندركو هنايا. ها شوفوا les pâtes تاعو كيجي داير. ها شوفوا خواتاتي، هاني دلكته، غادي ان شاء الله نردو هنايا ونمشي معكم نطحن البصله ونطحن الفلفل. ندير الروبو تاعنا بسم الله يا ربي. ها الروبو تاعنا. قالت لي اختي جا في خاطري الخبز تاع الدار، قالت لي جيت parce que انا عندي الكوشة العرب، ما عنديش. ايوا هي ما عندهاش. شوفوا كيفاش راه يطلق لها السلك. voilà voilà عاد بقى دير في يا حيدة هكا نيشان باش ما تبقاش تتعب راسك. voilà. شحال ما شافوك المتبعين الياقوت. حتى توحشتهم والله. اختي ولا لا سقساو عليك ورا الياقوت ورا الياقوت. لا. والله العظيم. شي. واه والله يتوحشوا الفيديوهات تاعنا فوق نحطوا لهم. ها نديرو وحده، نزيدو وحده، هادوك اللي زوج الدهن. شحال درتي؟ هادوك الدهن زوج. واه درت ربعات. ديروا زوج تاع الدهن القهوة العشية. واحد دابا تخدم الصوالح حاليا. ياك مينوش مينوش مينوش. شوف شوف قصيه صغيرة، شوف مينوش مينوشا. سي كملت القطيعة الياقوت. واه اختي. ها واه صايي هاي كملت. مالك الياقوت راك عيايه؟ لا ماشي عيان. ها عندي شحال ما خدمنا شتي الواحد بقى يتكسر. C'est bon. Oui. يا الياقوت يا c'est bon الياقوت راك تصوري. Oui c'est bon. يلا هي معي. ها عندنا الفلفل، ها الفلفل، ها البصله. اروحي قربي معايا يا زليخة الزيخه، يا زليخة يا العميره ويا الكبيرة، يا زليخة يا وشحال نبغيك يا زليخة تاع العاصمة يا جداويه. يلا الله عليك يا زليخة الشابة. نقول بسم الله. عندي معايا هاي بسم الله. والعجينه راها ريحت، نمشيو نبديو الصغير. يلا خواتاتي العزازات، واش نمشيو نضيفو دروك؟ نضيفو الزيت. الزيت نديرو كما نقولوا ماشي نكثرو ماشي نقلو، خصنا la sauce تاع المحاجب تجي مزيته البنات، ما تجيش شاتفه. نضيفو فلفل احمر بسم الله، les épices كفته، سكنجبير بسم الله، فلفل اسود، نضيفو الملح. ها العرايسه درتها لداخل الطيب. اختي راه تخبز الياقوت، كانت محتاجه القرعة ديال الغاز، هي دخلت لداخل الطيب. المهم كي الطيب كامل الطيب خرجه معكم. هي قطعاتهم وضربتهم انايا خلاتهم يريحوا. هيا وانا نمشي نكمل معكم واش راني ندير معكم. شاري الخبز، شاري الخبز اخوتي، شاري الخبز. يا اللي ما يعرفش الخبز تاع ام جنة للا وطلع الخبز. يلا ما شاء الله الخبز، يا لالا يا لالا يا لالا والخبز هذه حامية. ايوا خلع ها الخبز تاع مغنيه. يا لالا يا لالا يا لالا على الخبز. روحي شوفي الخبز تاع الدهن. اوه حامي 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 وحامي الخبز. اوه لا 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 لا. روح روح قرب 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 هنايا قرب. اوه سخون سخون سخون. Oui سخون سخون سخون. خوتي روحي شوفوا الخبز تاع الدهن، شوفوا يا سلام يا سلام. اوه لا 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 لا. بسم الله ونمشي نبدا معكم المحاجب. بسم الله يا خوتي بسم الله. سخون بسم الله يا ربي. خبز ام جنة ولا في الاحلام. يلا خواتاتي العزاز، هنا عندي الزيت، هنا تاب الزيت هكا، شوفوا هنا وشغلنا نديرو في يدنا الزيت. هيا المحاجب حارين، هيا المحاجب حارين مع اختكم الياقوت واختكم ام جنة. هيا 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 هدا هدا هدا. شوفوا كملنا مع الخبز اخواتاتي، الخبز كملنا معاه. شوفوا ما ندير لا sauce tomate لا حتى حاجة. انا ما نديرش طوماطيش في المحاجب. هذا ماشي la commande. انا ندير ماشي la commande. لا اجيك الضحك يا خوت. انا خواتاتي شوفوا هنايا المحاجب تبقاو طول فيه معاه هاكا. شوفوا بسم الله رانا بدينا هنايا هنا ديروا كيما هكذا خواتاتي. شحال ما تكبرها شحال ما الشابة. شوفوا هذه ها الطيب voilà. هيا on commence سيو يا ام جنة، كومونسيو هكذا بسم الله. نقبضوا ونديروا وحده هنايا هكا، نقبضوا منا ونديروا اخرى كيما هكذا. هاي لصقوها هنايا قدام اختها هنايا هكا، ونبقاو نجبدو من هذا الجنب هذا، نجبدو كيما ها ونديروها هكا هكا نسيو نعرضوها هنايا ها هكا بسم الله. توكلنا عليك يا الله هو المساعد. هنايا اختي العزيزة هنايا واش تنمشيو نديرو؟ نديرو الحشوه ديالنا بسم الله. نحطو كيما هكذا، الحشوه كيما ها voilà، ونديرو مع الاطراف كامل هكا، ونديرو بالاجناب، ونستعملو يدينا، ما نقدروش نستعملو مغرفه باش تجي كيف كيف. ها voilà خواتاتي العزازات، هكا نجيبو الزيت قدامنا هنايا، نقطرو قطرة تاع الزيت هنايا، ونجيبو بسم الله. ها voilà اختي العزيزة، ها نسيو نغلقوهم هنا. شوفي هنا السر تاع المحاجب واش تا هو السر تاعو الزيت. مين تخدمي دائما ديري شوية هكا زيت بيدك وبقاي تخدمي كيما هكا تمشيها. شوفوا نمشيوها ونخليوها تريح. دروك غادي نخليها ت reposer واحد الدقيقة، واحد الدقيقة هذا ما كان، غير تريح دقيقة ون commencer نخدم فيها، غير تريح شوية. هنا نمشيو ونقول بسم الله. شوف شوفوا كيفاش جات. يلا خواتاتي نحيوها، بسم الله. هنا شوفوا ها هو عندي، هاهي راني عاد نخدم هنايا. واش نمشيو نديرو عاود يدينا في الزيت كيما هكا، نسيو نضربو شوية هنايا هكا، نضربو غير شوية ماشي بزاف هنا فوق الطابله. ها شوفوا كيفاش راه داير، شوفوا يعني واش نقول لكم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تقبضوا ها ونوضوا ونديروها voilà، نقبضوا نديرو هنا ومن بعد نديروها. voilà يا خواتاتي ما تسلحش ولا حتى حاجة. ها ها المحاجب تاع ام جنة، المحاجب تاع ام جنة لا يعلى عليه. يلا يا خواتاتي نكملوا المحاجب ونرجع معاكم. كي داير شوف، شوفوا المحاجب، شوفوا كي داير، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هنا خواتاتي يجيو كملنا. الحقي لي الطابله، روحي مرحبا بك يا لاله العروسة. شوفي شوف، شوفي المحاجب، الله الله يا المحاجب. شوفي الخبز تاع الدهن يا اختي الياقوت، ها الخبز تاع الدهن دارت اختي الياقوت. شوفوا شوف، كان عندنا commande تاع الخبز تاع الدهن، عباو حبابنا الخبز تاع الدهن، عباو صوالحهم، بقات لنا خبزه باش نوريوها لكم. شوفوا مرحبا بخواتاتي العزازات. شوفوا ها، شوفوا شوفوا، يا سلام يا سلام على الخبز تاع الدهن. روح هنا، مرحبا، تفضلي اختي تفضلي، روحي هنا قرب. شفتي الخبز تاع الدهن، والله ما خليها في خاطرك، تمشي معايا روحي هنايا. يا لالا يا لالا يا لالا على المحاجب، روحي تفضلي هنايا، روحي. شوفي شوفي قرب، voilà اختي العزيزة، شوفي شفتي، مرحبا بك. واش نديرو دابا هنايا؟ نقولوا بالصحة والراحة اللي جتها، ونقول لكم خوتي وخواتاتي العزيزات، والخبز لا يعلى عليها الخبز. ايوي دخلوا تفرجوا بصحاتكم، بالصحة والراحة، وندوق معاكم. لا والله ما نخليها لك بخاطرك، صحتي يا ام جنة.